السلام عليكم ورحمة الله. إذا اليوم مع المفيد السنة الأولى إعدادي، صفحة 17. دونك نبداو مع التمرين تصحيح التمرين رقم 11، ودائما أنجزوا هما صححوا. دونك recopier compléter هاد لي كاز هادي par le signe égal si l'égalité est vraie ou par le signe différent si l'égalité est fausse. دونك إلا كانوا l'égalité مع l'égalité متساويين غنديرو égal، ولا ما كانوش متساويين غنديرو différent. دونك نبداو ب A. الوغ نحسبو هنايا ونحسبو هنايا، أو في بعض المرات نقدرو منضطروش للحساب. إذا هنايا 5 ضرب 14 14 moins 8 انتقال. إذا عرفنا بأن الديفلوبمون هو التوزيع، إذا غنديرو 5 ضرب 14 و 5 ضرب 8 ناقص 5 ضرب 8. دونك درنا الديفلوبمون. إذا لاحظوا هادي هي هادي، ألوغ عندنا تساوي. مزيان، غندوزو للبي. Donc 3,7 fois 12 plus 7 est égal à 9. La même chose, on va le développement. Donc 3,7 fois 12 plus 3,7 fois 7. إذن كما كتلاحظوا هي هذه إذن égal. دونك تعبنا على développement. بالنسبة للسي 26 fois 4 plus 4,5 fois 26. دونك هنايا غنديرو الفاكتوريزاسيون. علاش؟ لأن كاين هنايا 26 دونك فاكتور كومان، عامل مشترك. إذا 26 فوا بقات 4 بلس 4,5. إذا كما كتلاحظوا هي هادي الضرب تبادلي، نبداو بهادي ونبداو بهادي، راه هي النيت فوا 26. دونك إيكال. ثم الأخيرة دي. دونك 5 بلس 5 فوا 6. دونك هنايا عندي 5 دونك فاكتور كومان، عامل مشترك. إذا هنايا نقدر ندير هادي ضرب 1 ونعمل ب5. إذا بقات 1 بلس 6. دونك هي هادي. دونك هذا 11 نمشيو ل 12 و بيان 13 لأن 12 مكايناش. Donc on a 25 fois 43 est égal à 1075. Utilisez cette égalité pour calculer. إذا غنستعملو هاد l'égalité هادي باش نحسبو هاد العبارات هادو. دونك vingt-cinq fois 44. إذا بما أننا غنعتمد على هادي اللي هي 25 fois 44. إذا هنايا نقدر ندير 25 فوا هاد 44 نرجعها هي 30، هي 43 بلس 1. دونك 44 هي 43 زائد 1. دونك علاش درت 43؟ لأن أصلا ديجا عندي هنا 25 في 43 محسوبة، باش نعتمد عليها وتعاوني بهاد البرودوي هذا الجداء. إذا هنا ندير التوزيع 25 في 43 و 25 في 1. باردون 25 في 1. دونك 25 في 43 ديجا محسوبة اللي هي 1075. هي هادي ديجا حاسبينهما، وهادي 25. دونك هنايا دابا بقات عملية بسيطة نقدر نجمع. دونك هي 1100. 15 10 1 10 1 1 1100.
مزيان. غندوز الثانية 26 فوا 43 دونك 26 فوا 43 هادي. دونك هنايا لا ميم شوز 43 نخليها وهاد 26 نفككها هي 25 بلس 1 25 بلس 1. دابا ملي غندير التوزيع 25 فوا 43 بلس 1 فوا 43. دونك هادي ديجا عندي الحساب ديالها 25 فوا 43 هي ديما 1075 بلس 43 وهادي نحسب. دونك هنا 8 11 1 مزيان. غندوز 25 فوا 143 25 فوا 143 هادي. دونك لا ميم شوز 25 غادي نخليها وهنايا نقدر نفكك هادي نديرها هي 43 نخليها بوحدها و 100 بوحدها حيت انا ديما خاصني 43 25 في 43 هي اللي محسوبه. دونك التوزيع 25 في 100 و 25 في 43 هذا هو الديفلوبمون. اذا هادي غتعطيني 2500 وهادي راه ديجا محسوبه هي 1075. هادي جوج اصفار زدنا مع هاد 25. دابا نحسب. دونك 5 7 5 et 3 غندوز لهادي 25 فوا 42 دونك لا ميم شوز 25 عندي نخليها وهادي نديرها هي 43 ناقص 1 هي 42. ديما خصني نعتمد على 43 في 25. ندير التوزيع 25 في 43 و 25 في 1. دونك هادي عندي محسوبة ديجا محسوبة شحال قلنا 75 وهادي 25 في 1 راهي 25. دونك غندير الطرح. دونك هنا 0 هنا 7 موان 2 5 وهنايا 0 1. غندوزو لهادي 24 فوا 43 24 فوا 43 لا ميم شوز. هادي 43 عندي في العملية غنخليها وهادي نديرها هي 25 موان 1 ديما انا خصني يا 43 يا 25. دونك ندير التوزيع ديفلوبمون 25 فوا 43 موان 1 فوا 43 هادي ديجا محسوبة عندي في العملية هي 1075 وهادي غتبقى هي نيت. دونك 5 موان 3 2 هنا 3 0 et 1 نمشي ل 43. نديرو لهادي ندوزو لهادي 125 فوا 43 دونك ديما انا خصني 43 فوا 25 25 في 43 هي اللي عندي معروفة في العملية. اذا نفكك هادي نديرها هي 100 زائد 25 في 43 توزيع 43 في 100 زائد 25 في 43. دونك هادي غنزيد جوج اصفار هنا وهادي راه ديجا عندي محسوبة في العملية في الاول. اذا هنايا 5 7 3 et 5 غندوزو لهادي. دونك 1025 1025 فوا 143 دونك هادي غنديرها هي 1000 بلس 25 وهادي نديرها هي 100 بلس 43 تفكيك. دونك دابا ندير ديفلوبمون 1000 فوا 100 بلس 1000 عاوتاني فوا 43 دابا ندوزو ل 25 فوا 100 و 25 في 43
دونك هذا في هذا وهذا في هذا، ومن بعد ندوز 25 تا هو نديفلوبي على هادو بجوج. دونك هادي بالنسبة لهادي عندي 3 الأصفار وجوج هي 5، هنا 43 نزيد 3 الأصفار، هنا 25 نزيد جوج أصفار، وهادي راه عندي محسوبة في العملية. دونك هنايا غادي نجمع 43,000 هنا 100,000 نديرو العملية نصف خاطئين. دونك 146,575. لوبيراسيون سويفونت، دونك هادي 2.15 ما عندهاش علاقة ب25، دونك ربما كانوا بغا يديرو 2.5 ممكن، اما 2.15 ما عندهاش علاقة ب25. ندوزو للأخيرة 24.9 في 43. دونك هادي نقدر ندير هي 25 ناقص شحال خاصها باش تولي 25، هادي 0.1. دونك 25 في 43 و 0.1 في 43. دونك هادي عندي الريزلطا ديالها في الأول، وهادي عدد كنضربو في عشر هو رقم ورا الفاصلة 4.3. دونك 5 ناقص هنا فاغول 3 لا، دونك 10 ناقص 3 7، 5 ناقص 5 0 و 7 0 1. Très bien, ندوزو l'exercice 14. Donc, exprimer à l'aide de x de deux façons différentes l'aire de rectangle coloré en jaune. غادي نحسبو بطريقتين مختلفتين مساحة المستطيل. إذا بالنسبة لمساحة المستطيل، الطريقة الأولى هي نحسبو المستطيل الكبير نقصو منو هاد الأبيض هذا. إذا نحسبو المستطيل هاد الكبير نقصو منو الأبيض ويبقى ليا الصفر. إذا الكبير هو الطول ضرب العرض، الطول هو 13 والعرض هو إكس، نقصو منو هاد لو بلون هذا، الطول ديالو هو 13 والعرض هو 3. دونك هي 13 في إكس هي 13 إكس، و 13 في 3 هي 39. هذه الطريقة الأولى. الطريقة الثانية نحسبو لو جون ديريكت. هادي الطول هو 13 والعرض من هنا لهنا هو إكس كاملة، نقصو منها هاد 3 هادي. دونك نديرو التوزيع، هي 13 إكس 13 في إكس ناقص 13 في 3 هي 13 إكس ناقص 39. دونك نفس النتيجة. إذا شنو غنستنتجو؟ غنستنتجو بأن هاد 13 في إكس ناقص 3 راه هي هادي، تساوي 13 في إكس ناقص 13 في 3. 13 في إكس ناقص 13 في 3. ديفلوبمون توزيع. Donc pour calculer 25,5 moins 3,5 plus 12 fois 7 on commence par effectuer. هنا كنعرفو حنايا الترتيب ديال العمليات هو نصبرو entre les parenthèses، يعني نصبرو 3.5 زائد 12 هي الأولى. هنا 3.5 زائد 12 مكايناش، دونك التجاوب ما صحيح. مزيان ندوزو للعملية الثانية. 49 ناقص 15 زائد 24 ناقص 24،
دونك شكون واش 21 ولا 29 ولا 34. غادي نحسب، كنسبق الطرح هو الاول. دونك غادي نحسبوا العمليه. دونك 49 moins 15 plus 24 moins 24. دونك هنايا نطبقوا العمليه هي الاولى، الطرح هو الاول، جا هو الاول. دونك هنا 4 3 plus 24 moins 24. دونك عندي هادو متقابلان، زائد 24 ناقص 24 هي صفر، دونك غتبقى 24. دونك هذا هو الجواب الصحيح. غندوزو لثلاثة من نفس الطريقة، غنحسبو العملية ونشوفو شحال غادي تعطينا. دونك 75 plus 14,3 moins 6,5 fois 4 moins 21 divisé par 5. دونك هنا غنطبق داخل entre les parenthèses الأول. دونك هنايا ناقص 13 ناقص 5 8، 14 ناقص 7 7 و 0 fois 4 moins 21 divisé par 5. من بعد عندي بلس فوا و موان و الديفيزيون. الفوا هو الاول، ملتيبليكاسيون هي الاولى. دونك 4 في 8 32 3 28 31. من بعد لا ديفيزيون. دونك هنا 20 فيها 4,2. من بعد هاد البليس هذا، دونك 6 10. ومن بعد soustraction 2 moins 2 0 2. دونك 102. دونك لا بون ريبونس هو هذا. بالنسبه للرابعه، هنا تكون غير هنايا معطوناش الريزلطا، ولكن اذا بالنسبه لهنايا ما عطوناش الريزلطا، ولكن لاحظوا الا درنا مثلا نجربوا الديفلوبمون 4 فوا 6 بلس 4 فوا 5. دونك ماشي هادي، دونك ما كايناش. نسبقوا اونتر بارونتيز. دونك 6 بلس 5 هي 11، 4 فوا 11. دونك هادي يمكن ندير لها 4 فوا 11. دونك هذا هو الجواب الصحيح. بالنسبه لهادي ما عندناش ريزلطا، ولكن عندنا فاكتوريزاسيون جو كرو. دونك كاينه هنا 2 اللي هو عامل مشترك، اذا لا عملت به غتبقى 12 موان 6,5. 12 موان 6,5. اذا هذا هو الجواب صحيح. ما دير فيها بليس، لكن الموان. تري بيان. ندوزو لهادي نفس الشيء. هادي غنجمعو هادي مع هادي. دونك هنايا 10 يبقى 1 2 4 5. دونك 5 على 4. 5 على 4 ما كايناش، اذا غندير القسمه. نقسم 5 على 4. دونك 1 10 2 4 8. الباقي 2 20 زيد 0. اذا لا قسمتو غتلقى 1.25. اذا هذا هو الجواب الصحيح. هنا راه مكملش العمليه كامله، بحال حسبت هذه هنا. نفس الشيء هنايا هو 5 على 10. دونك ما كاينش 5 على 10. نختزل. اذا نقسم على 5 ونقسم على 5 هي 1 على 2. اذا هذا هو الجواب الصحيح. بالنسبه لهذه كاينه الريزلطا، دونك خاصني نحسب. اذا دونك عندي 24 ديفيزي بار. دونك بين قوسين هو الاول 10 ناقص 4 6 زائد 5 في 28 ناقص 16. دابا هنايا ديفيزيون هي الاولى، لان اللي كتسبق هي والضرب كنسبقوا اللي جات الاولى. دونك هذه غتعطينا 4 بلس 5 فوا 28 موان 16. هنا الضرب هو اللي كيسبق. دونك هنايا غتعطيني 140 ناقص 16. هنا اللي جات الاولى في الجمع والطرح اللي جات الاولى، دونك 144 ناقص 16. ومن طبيعة الحال
هنايا نقصو دونك 128. دونك هذا هو الجواب الصحيح. إذا إلى هنا نكون قد أنهينا الصفحة 17. شكرا على انتباهكم والسلام عليكم.